واشنطن وتل أبيب تحالف لا ينكسر. وزير خارجية أمريكا يعلنها. وزير الخارجية الأمريكي: الرئيس ترامب يريد الإفراج عن جميع المحتجزين دفعة واحدة. الرئيس ترامب يسعى للقضاء على خطر حماس والمضي قدماً في الخطوة التالية. سنلتقي بالإسرائيليين لنتباحث بشأن المستقبل، وسأحصل على فهم أفضل بكثير لخططهم. سنبحث ما إذا كانت أحداث الأسبوع الماضي قد أثرت على هدف تحرير الرهائن. دول كثيرة اعترفت بالدولة الفلسطينية، وقد حذرناهم من رد فعل إسرائيلي على ذلك. لا يمكن لحماس أن تستمر في الوجود إذا كان السلام في المنطقة هو الهدف. لم نكن راضيين عن هجوم الدوحة، لكن هذا لا يعني أن علاقتنا مع إسرائيل ستتزعزع. أكسيوس وزير الخارجية الأمريكي من المتوقع أن يناقش خلال زيارته لإسرائيل إمكانية ضم أجزاء من الضفة الغربية المحتلة. جاء ذلك رداً على الاعتراف المزمع بالدولة الفلسطينية من قبل العديد من الدول الغربية في وقت لاحق من هذا الشهر. نتنياهو: القضاء على قادة حركة حماس المقيمين في قطر سيزيل العقبة الرئيسية أمام إطلاق سراح جميع الرهائن وإنهاء الحرب في غزة. نتنياهو: قادة حماس المقيمون في قطر لا يكترثون لشعب غزة. قادة حماس عرقلوا المفاوضات لإطالة أمد الحرب إلى ما لا نهاية، والتخلص منهم هو السبيل لإعادة الرهائن. نتنياهو: وزير الدفاع الإسرائيلي: مستمرون في ضرب غزة، وسكان المدينة اضطروا للنزوح جنوباً. الجيش الإسرائيلي يعلن مدينة غزة منطقة خطرة، ويطالب السكان بالنزوح سريعاً تجاه الجنوب. وزير المالية الإسرائيلي: صمت إسرائيل تجاه الهجمات الدبلوماسية عليها غير مقبول ولا يمكن أن يستمر. زعيم المعارضة الإسرائيلية: إسرائيل تواجه حالة من الانهيار والمقاطعة التاريخية. إعلام سوري: توغل 18 آلية عسكرية إسرائيلية في قريتين بريف درعا الغربي. القوات الإسرائيلية تنفذ عمليات تفتيش بحثاً عن أسلحة في ريف درعا الغربي. تايوان تحذر: الصين تستعد لضم الجزيرة بالقوة، ما يهدد توازن قطاع التكنولوجيا العالمي. الصين تحذر الفلبين من الاستفزاز في بحر الصين الجنوبي. روسيا تخترق أجواء رومانيا، والناتو يتجهز لعملية الحارس الشرقي لردع موسكو. زيلينسكي: روسيا تلقت ضربة قوية شرقي أوكرانيا، والقوات الروسية انهارت عند خطوط سومي وبوكروسكامب. وزير خارجية طالبان يدعو لتطبيع العلاقات مع واشنطن. 8.7 مليارات جنيه حجم الاستثمارات المنفذة في قطاع البتروكيماويات خلال العام الجاري. صندوق النقد الدولي: مصر تعتزم سداد 397 مليون دولار هذا الشهر، فيما يتعين عليها سداد 1.07 مليار دولار في الربع الأخير من العام. صندوق النقد الدولي: صرف دفعات جديدة من قرض 8 مليارات دولار لمصر مشروط بتنفيذ إصلاحين رئيسيين قيمة كل منهما نحو 137 مليون دولار، على أن يتم تقييم التزام مصر خلال الخريف المقبل. الرئيس التنفيذي لشركة إنرجن للطاقة: تقديرات المجموعة تشير إلى وجود نحو 3 تريليونات قدم مكعب من الغاز تحت منصات التنقيب الحالية في مصر. اشترك في قناتنا ليصلك كل جديد. شبكة نيوز الإخبارية، نحن أفضل تلخيصاً للخبر.